كأس العالم للأندية متكونة من 32 فريق. ممثل كرة القدم الوطنية الوداد الرياضي، اللي bien sûr ممثل من رئيس الفريق سي هشام آيت منا والعميد الاسطوري لفريق الوداد الرياضي نور الدين نيبت او سي نور الدين نيبت، اللي حاضرين في ميامي من اجل مراسم قرعه مساء اليوم. نسمعوا سمحتوا لي التصريح ديال رئيس فريق الوداد الرياضي سي هشام آيت منا لقنوات ابو ظبي الرياضيه. Je pense que tout le monde a envie de jouer les grandes équipes. Bon, bien sûr, il y a la possibilité de jouer avec une grande équipe dont nous pensons déjà faire partie de ces grandes équipes puisque nous sommes dans ces. Mais à un moment ou un autre, quand vous participez dans un tournoi, vous savez que si votre objectif est d'aller le plus loin possible dans le tournoi, donc à un moment ou un autre, vous allez rencontrer tous ceux que les équipes ont, toutes les équipes qui ont été évitées par d'autres. عز الدين. Oui. سي هشام آيت منا متفق معك. شنو متفق معايا؟ عرفتي شنو؟ تسرسل عندي واحد التليفون وما سمعتش شنو. نعم. ما سمعتيش ال président؟ لا، سمعت، تيقول كيلعب مع les grandes équipes. Exactement، قال لك هو زعما tout le monde veut jouer contre les grandes équipes في la Coupe du Monde et Wydad fait partie de ces grandes équipes لأنهم حاضرين في التظاهرة العالمية. اسمع كريم، انا بالنسبة لي، انا نقول واحد الحاجه، انا تنشوف هاد la Coupe du Monde des clubs، الفرقة نتاعنا اللي هي الوداد، تنشوف جوج حاجات: كاين les matchs ولكن surtout كاين الفلوس. معاك صريح، les matchs بالنسبة لي c'est pas très important، يمشيو يلعبوا. انا c'est l'occasion، جات واحد سميتو بالله الوداد يمكن لها صافي تقاد مزيان. خصني دابا انا خصني هاد الفلوس اللي غادي يدخلوا تكون عليهم واحد المراقبة شديدة باش كلشي يتخلص، الوداد ما تبقى عندها حتى شي دين، parce que quand même راه سمعت شي 20 مليار واقيلا، ياك كريم؟ ما المهم شحال ما عطاو. انا البارح خرج عاوتاني 50 مليار، كل مرة كيخرج رقم. نتمناو لهم يعطيهم 50 مليار، علاش لا؟ زوين. نتمناو غير تكون واحد المراقبة باش الوداد ما نعاودوش نسمعوا شي مشكل. Normalement. ما نسمعوش بالله هاد الفلوس طاروا في السماء، مشاو وشراو هكا وداروا هكا، وتكون واحد سميتو باش توقف الفرقة مزيان. هذه راه الوداد، فهمتيني؟ ونتمنى بحال هاد les coupes du monde هادو يمشيو لهم الفراقي الاخرين تاعنا، الجيش، بركان، الرجاء، الماس، وشي واحد تا هو. شتي مونبولي، باش نجبد لكم عاود مونبولي، ملي مشاو la coupe d'Europe 2011 عطاهم 35 مليار. اش داروا؟ كانوا ديك ال terrain des entraînements فين تيترينيو عطينا لهم البلديه، شراوهم كلهم، شراو الارض وداروا تما سميتو سبعة تيرانات، centre de formation، centre ديال l'équipe première، داروا كل شيء، فهمتيني؟ راه ماشي خدا الرئيس الفلوس 35 parce que هو ملك وعنده الفرقة ملك نتاعو، c'est pas la même chose. حنا بغينا ان شاء الله الى عطاهم 50 مليار بحال اللي تتقول كريم ونتمناو لهم، صافي هاد الفرقة تولي grande، تولي grande par la propriété، ماشي comme فرقه الكره راهي مشهورة ومعروفة عالميا. ولاني انا بغيتها صافي ما نعاود نسمع النزاعات، ما نعاود نسمع حط ال dossier عند هذا، عند هذا، عند هذا. ولاني خاص هاد الفلوس هادو اللي غادي يدخلوا ماشي طان طان مشاو سمع الطراق. راه هاد 50 مليون دولار اللي خرجت البارح عاوتاني شوية ضايقه شويه. حيتاش دابا كم كنهضروا دابا؟ Logiquement ما يمكنش 50 مليون فرقه، 32 فرقه صح. خرجت 19، قال لك 19، 20، ولكن دابا على حساب دابا شكون، دابا على حساب المصادر ملي كتجي. دابا حتى من المصدر اللي خرجت منه ديال 50 مليار حتى هو plus ou moins كيقول. صاحبي المنطقة صاحبي، ما يمكنش participer ب 50 مليون ولا ربحتي la coupe تربح 100 مليون. علاش؟ Il y a une prime de participation كريم. 50 مليون دولار. لا تي لا، شوف la coupe d'Europe 35 مليون d'euros، la coupe d'Europe، غير d'Europe ديال la coupe du monde des clubs ديال l'Europe تعطيهم 35 مليار، je pense زادوهم وتعطيهم، انا اللي بقيت عاقل عليه تعطيو 800 مليون لا خسرتي ماتش. تيعطيوك مليار و200 الا تعدلتي، وتيعطيوك مليار و800 اما 2 مليار. جوج وشي حاجه الا ربحتي ماتش. فهمتيني؟ par exemple مونبولي كانوا خسروا شي خمسة د الماتشات، زادوا ب 5 fois 8، 40، 4 المليار زايده، وداروا تعادل واقيلا. هي زوينه، 50 مليون دولار زوينه، نقية زعما، نقية تدخل ال compte نقيه. Bien sûr. بزاف prime participation زعما صراحه. دابا شوف. حيت فيفا بزاف باش تلقى sponsor. دابا من بزاف لقينا sponsor ولينا 50 مليون دولار. راه خاصك تلقى sponsor غيخلص هذا الشيء بحال هكا. دابا راه ماشي question ديال sponsor، راه sponsor تقدر تلقى sponsor، كاين شكون هو le sponsor اللي غيقدر يتحمل هاد التكاليف هذه. هضرتي على les clubs اللي غتبغي تلاقى بهم، c'est normal. الا مشيتي على حسب التصريح اللي قال ديال ال président ايت منا على انه باش يتلاقى مع les grands clubs، قال لك اي bien sûr غتبغي تلعب مع les grands clubs، ولكن الا بغيتي تمشي في la compétition تلعب مع bien sûr كاين d'autres équipes، تقدر ان كاين la possibilité. Bien sûr كلشي اللي كاين راهم مزيانين، ولكن غتبغي تلعب مع فراقي اللي تقدر تكون عندك la possibilité اكثر انك تدوز تمشي زعما plus loin في la compétition. هذا هو le point. اما بالنسبة ل 20 مليار، 50 مليار، بحال 20 بحال 50، ديك الساعة من دابا le mois de juin غنعرفوا. بحال بحال، لا لا، سامح لي، لا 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 لا، لا، ماشي بحال 20 مليار بحال 50 مليار. انا نتمنى الويد 50 مليار، اويلي لا عرفتي شنو هي 50 مليار؟ 50 مليار، 50 مليار ديال الميزانية ديال 5 سنين. نعم. 50 مليار راه الميزانية ديال 5 سنين اللي خدينا le montant باش كتجرى به الوداد في العام، واحد 8، 9، 10، 11، parfois 12، راه 50 راه. عبد العظيم، ديك الشيء تيدخل غير ما يوليش الحماق، ما فهمتيني؟ ما يمكنلكش تبقى تشري les joueurs باثمنه وانت ما تقدرش تخلصهم. الا عطاوك 50 مليار ومشيتي تشري les joueurs ديال 6 المليار، كيفاش غادي دير؟ ما يمكنش الا ما انت دايرش واحد prévisionnel وعارف راسك بالله تبقى تقدر تخلص هاد الناس. Je pense la prime participation هي 5 مليون دولار. 5 مليون؟ Je pense. اكثر. Je pense. لا، اكثر. اسمنا في امريكان. ما نظنش. عيطنا اسمنا با في واتساب، يشد الواتساب في امريكان، نسولوها خويا بشحال ال prime، حيت كل مرة كيجي chiffre في شكل. بلاتي، كتظن ان كون كانت l'information كون راه خرجات. غادي نقول لك واحد الحاجة كريم، هذه تكون بعدا اكثر من 20 مليون d'euros. هذه شوف. بعدا هذه ال minimum. 19، 20. ريال مدريد هادو كلهم ما يمشيوش، وهما déjà هما باغيين يمشيو ب 30 مليون d'euros. كانوا قالوا النوبة الاولى ما بغاوش يمشيو، قال لك حنا في الصيف تنمشيو نديروا ال tournoi ديال الصيف في ميريكان، les sponsors تاعنا وديك الشيء تيعطيونا اكثر من هذا الشيء. علاش انا غادي نمشي ندير tournoi ونبقى جالس تما شهر وديك الشيء باش نربح قل من ديك الشيء اللي غادي نمشي ندير بوحدي؟ لا هما لا مانشستر سيتي، لا عرفتي ريال مدريد، برشلونه، لا جوفنتوس، هادو باش يديروا des matchs amicaux راه كان تيعطيهم 6، 7 مليون d'euros، كان تيعطيهم 10 مليون d'euros باش يجيو يديروا deux matchs، غير deux matchs، فهمتيني؟ بلا ما يصدع راسو يلعب ال championnat ويدي les joueurs كاملين ويجلس الشهر تما وتربح فلوس على ظهرو، فهمتيني؟ على هادشي راه دايرين تا هما الحرب لهاد la Coupe du monde des clubs، ما بغاوش parce que تيبيعوا راسهم لراسهم. حيت الدراري غير ما عرفتش. اشنو بات؟ انا ما كرهتش الوداد 50 مليون دولار، والله ما كرهت، ولكن اللي ربح la Coupe du monde، الارجنتين في la Coupe du monde ربحات 42 مليون دولار prize money ديال la Coupe du monde. Prize money ديال la Coupe du monde. ربحات la Coupe du monde، prize money 42 مليون دولار، وانت كتقول participation ب 50 مليون دولار. هاد الشيء اللي كاين دابا. Le finaliste فرنسا دات 30 مليون دولار. هادشي اللي كاين دابا. كيقول لك ان اللي غياخذ هاد la Coupe du monde des clubs عنده 100 مليون d'euros. شوف كيفاش حسبوها، كيفاش داروا ليها، الله اعلم. دابا هادشي هاد ال prize money اللي كنهضروا عليها، حيت دابا من الاول حنا كنهضروا على هاد القضية ديال ال prize money، شحال غادي تكون في هاد la compétition، شحال غياخذوا في ال prix de participation، اللي غيديها شحال. دابا الا شتي، الا كنا هضرنا على ذاك النهار مع على فاش كانت دارت ديك الجمعية ديال مدريد. وما دخلاتش في الميزانية ديال مدريد، puisque ما عارفينش اشنو هما مجموع قيمة الجوائز شحال. donc راه je crois même pour le moment مازال ما عارفينش. Oui، عز. انا سمعت ديك la chaîne DAZN اللي ال diffusion ديال الكره شرات les droits TV pour 1 milliard de dollars. والماتش كتنقلوا فابور الدراري، la Coupe du monde des clubs غتنقل فابور. بشحال اسمع، بشحال شرات السي دي؟ 1 milliard de dollars. سمعتي؟ 1 milliard de dollars هذا droits télé. فهمتيني؟ عرفتي 1 milliard de dollars يعني داك اللي غيديها ياخذ 100 والاخر ياخذ 50 وباقي مازال عندك. 1 milliard de dollars مو بعدا pour les participants كاملين. وراهم تيقولوا باغيين يزيدوا شي فراقي، قال باغيين يزيدوا شي فراقي. Donc راه فيه الفلوس بزاف. Donc حنا اللي تنتمناو هي تكون بعدا يكونوا المساواة بلا فرقتنا qui nous représente في المغرب تربح قد الريال مدريد، قد كل شيء. علاش زعما؟ حيت سميتها الكره الريال مدريد، شنو يديروا؟ كاع يصنعوا الصوارخ، فهمتيني كيفاش؟ Donc انا بالنسبة لي خصهم يربحوا كلهم قد قد. نتمنى هاد les leaders هادو، الريال مدريد، مانشستر، داكشي، يزيدوا يدابزوا باش يربحوا بزاف، باش الفراقين تاعنا تما يربحوا بزاف. Mais voilà، après بحال اللي قال ال président ديال الوداد، يلعب مع الفراقي الكبار، مع الصغار، انا ديك الشيء c'est pas، انا بالنسبة لي بحال اللي قلت لك c'est pas important. انا غير الفلوس اللي يدخلوا تكون عليهم واحد المراقبة vraiment impeccable باش الوداد ما نعاود.